السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه غر الميامين. ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. أيها الشباب، عزمت لأتحدث أمامكم حول موضوع العوائق في طلب العلم الشرعي في هذا الزمن. فالعوائق وهو كل أمر يمنع الإنسان عن حصول العلم النافع. فمن العوائق فساد النية. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص. وقال أيضا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فالنية ركن أساسي في طلب العلم، حيث قال سفيان الثوري رحمه الله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. وقال الشاعر: والبيت لا يبتنى إلا بأعمدة ولا عماد إذا لم تبن أركانه. أحبتي في الله، ومن العوائق في طلب العلم الشرعي في هذا الزمن كثرة المعاصي والفتن. قال سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وقال أيضا: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وقال ابن القيم رحمه الله: حرمان العلم فإن العلم نور من الله يقذفه الله في القلب، والمعصية تطفئ ذلك النور. ولما جلس الشافعي رحمه الله بين يدي مالك رحمه الله وقرأ عليه أعجبه ما رأى من وفور فطنته وتوقد ذكائه وكمال فهمه، فقال: إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية. وقال إمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يعطى لعاصي. أحبتي في الله، وكذلك من العوائق في طلب العلم في هذا الزمن ترك العمل بالعلم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقال أيضا: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل العالم الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه مثل السراج يضيء للناس ويحرق نفسه. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: لا يكون الرجل عالما حتى يكون به عاملا. وقال يحيى بن معاذ رحمه الله: العلم والعمل قرينان لا ينفع أحدهما إلا بصاحبه. وقال الشاعر: يا أيها الرجل المعلم غيره هلا لنفسك كان ذا التعليم تصف الدواء لذي السقام وضدنا كيما يصح به وأنت سقيم. ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم. إخوتي في الله، ولا شك أن هناك معوقات وعوائق تقف دائما في طريق طالب العلم، خاصة في أيامنا الحالية، ومنها كثرة الملهيات والتشتيت. ممن حولنا بعكس السابقين كانت حياتهم خالية من الكثير مما نراه الآن من أشياء شغلت الكثير من الناس فيما لا يفيد على الأكثر وقليل هو المفيد منه.
ومن أكثر الأشياء التي شغلت الناس اليوم الإنترنت وما يحتويه من مواقع تواصل. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعني. إخوة الكرام، وكذلك من العوائق في طلب العلم في هذا الزمن الاعتماد على الكتب دون الأساتذة والمشايخ. أكثر الشباب هذه الأمة الطلبة قد اعتمدوا على الكتب دون الأساتذة والمشايخ. وقد قال الشافعي رحمه الله: من تفقه من بطون الكتب ضيع الأحكام. ويقول بعضهم: من كان شيخه كتابه كان خطأه أكثر من صوابه. وقال بعضهم: من أعظم البلية تشييخ الصحيفة، أي الذين تعلموا من الصحف. معشر الطلبة، عوائق الطلب في هذا الزمن كثيرة، منها حب الشهرة والتصدر، وعدم الجهد والسعي، وعدم الصبر، وأيضا وطلب العلم لأجل الدنيا لغير وجه الله، وغير ذلك كثيرة. وأكتفي بهذا القدر وأنتهي كلامي بقول الشاعر: والراغبون بتاج العلم إن سلموا من العوائق لا نقص ولا حزن. هي الحياة بلاءات ومفرحة والصابرون لكم فازوا وما وهنوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.